Coucou البنات، لاباس عليكم؟ بخير، اموركم هانيه؟ نتمنى تكونوا يا ربي ديما على خير وبخير. مرحبا بكم في القناة ديالي وديالكم هاجر غيت. اليوم غادي نقدم لكم تجارب شفتهم في تيك توك وبانوا لي يعني يستحقوا التجربه، وبغيت نشارك هذا la vidéo معكم وتشوفوا نتوما معايا. فخليكم معايا نكتشفوا هادشي جميع، وما تنساوش ما تبخلوش عليا ب les j'aime و les commentaires. هنايا غادي نشوفوا واحد ال bouquet de fleurs ب les tomates cerises، غادي نديرو بحالو ونشوفوا واش يستحق التجربة ولا لا. هاد ال tomates cerises كتجي حمراء زوينة غزاله، غتستحق التجربه. كما كتشوفوا هنايا tomates cerises دايرة بحال شي bouquet de fleurs. غادي نبداو نديرو، ناخدو ال tomates cerises غادي نقسموها على 4 كما غادي تشوفوا دابا. هنايا غادي ناخدو اي جبنه، يعني اي جبن يكون بحال اللي كيتدهن في الخبز، وغادي نقبطوه وغادي نديروه في شي poche وغادي نديروه في وسط ديك la tomate cerise كما غادي تشوفوا دابا. كتجي بحال شي وريده مزيونه، يمكن كتقدميها في مناسبات. كي جات كتشهي وكيجي المنظر ديالها مزيون، وكتحطي زعما التحتاني ديال ديك العويدات شي خاص ولا شي قزبور ولا معدنوس، زعما على اساس الخضوريه ديال ديك البوكي هذاك. فكانت تجربه زوينة وصدقات. هنايا غادي ندير واحد التجربة ديال pâte feuilletée بحال الشكل ديال الكرواسون، غادي نقبضوه وغادي نعمروه ب la crème chantilly وبال fraise. يعني تجربه سهلة ماهله، اي واحد يمكن له يديرها، وهي ممكن دار بحفاكه في كاسكروت ولا في يعني في شي مناسبة هكا كتحطيها كتجي مزيونه. هنا خدينا هذيك ال pâte feuilletée غادي نديروها بزبيده وغادي نديروها في الفران. Après ملي كتخرج كنقبطو ديك ال fraise كنقطعوها كنصيصات، وملي غادي نقطعوه غادي نديروه في وسط ديك ال pâte feuilletée. فاش غادي توجد كتجي مقرمشه وخاويه من الداخل. هاد الاخت هادي قبطات الفخذ ديال الدجاج ودارته في مايونيز ودارت عليه الاندومي. غادي نشوفوا كيفاش غادي يجي الدجاج. قبطناه ودرنا عليه الاندومي، ما درناش في مايونيز، وطقناه وجا عادي جدا جدا جدا، يعني ما كاينش شي حاجة اللي واو. المهم راكم عارفين هاد الناس هادو كيختاروا اي حاجة من اي حاجة، وحنا متبعين ونشوف راسنا فين غنخرجوا. ودابا اللي عندهم الدراري الصغار كما عندي انايا، كتبغي ديري لهم هكا شي اختراعات في الماكلة باش يبغيو ياكلوها وباش تعجبهم وتفتح لهم الشهية. دابا غادي نحضر لكم واحد الحاجة زوينة. غادي نقبطوا ال beignet، كتشريه من عند مول ال beignet، وكتقبطي شوكولا بيضة، يعني وحده كتذوبيها وحده كتخليها كتذوقي بها. دابا نقول لكم شنو غندير. غادي نقبطو زريعه ولا لوز، غنديرو بحال الودينات، غنقبطو نديرو العوينات بشكلاط كحل. هنا غادي نجيبو كاب كيك وغادي نديروه، غنغمسوه في ديك الشكلاط اللي déjà درناه بالصفر، غادي يجي بحال الوليد ديال ديك ال beignet هذاك. Après غادي نديرو بحال الرمان، وغادي نديرو بحال ديك الرويس ديال الدجاجة، كتجي زوينة والمنظر ديالو زوين. هانتوما غادي تشوفوا. غادي نديرو في الكريشه ديال ديك ال beignet، وغادي يجي بحال الولد ديال ال beignet. نديرو له العوينات، نديرو له النويف باش ما كان بشي حاجة حمراء، ونديروه يجي مزيان. دابا غادي نديرو البطريق، غادي نقبطو beignet وغادي نديرو النص بالكحل والنص بالابيض. Après كنقبطو الشكلاط وكنذوقوه بالصفر، وكنديرو دويفرات هكا صغيورين وكنديروه في الثلاجة. هادو غادي نديرو باليديدات والرجيلات ديال البطريق. هانتوما غادي تشوفوا دابا كيفاش. Après. كيجي المنظر ديالهم زوين بزاف وكيفتح الشهية للدراري ويقدروا ياكلوا، حتى ماشي الدراري يعني حتى لينا حنايا كيجي مزيون هكا، يمكن ديريه في les anniversaires، مناسبات هكا ديال الدراري. المهم كيجي مزيون حتى المذاق مزيون. نتمنى بقيت عليكم مزيون. نتمنى الحلقة ديال هذا النهار تكون نالت الاعجاب ديالكم. للتذكير فان الفيديو ماخوذ من عند الاخت ميمس داي، شكرا ليها بزاف. كنتمنى ان الحلقة ديال هذا النهار تكون نالت الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا ب les j'aime و les commentaires. نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. بسلامه عليكم، bye bye.